السلام عليكم. سميرة هنا توركي الفوق على بلوس. فاش توركي على بلوس تيقولك كريي دون سيت اباراي دوكيومون. صافي هنا تبدا تكريي. واش بغيتي نوفيل ريبريزونطاسيون هي هادي خاوية عاد تصيبها كيف بغيتيها، او سولون ان موديل يعني فيه زواق معين، فيه شي حاجة معينة وديجا بري فابريكي، تبقى لك غير انت ديري دي تكست بحال هذا بحال هذا. انت تعزل الموديل اللي يعجبك على حسب لي كولور اللي فيه، على حسب واش صالح بريزونطاسيون اللي غديريها انتي، فهمتيني، على حسب الدومين ديالك. مثلا هاك المره كنت اختاريت هاد الموديل هذا هذا بيولوجي. شتيه فاش يعطيك ان موديل يعني فيه الزواق ديالو، اش يبقى عليك غير تتغيري. اش نزيدو نقدروا نزيدو هذه دابا يا ديابو 1 ها هو، تقول لك هنا كاين غير واحد، تقدر تزيدي الديابو الثاني ها هو هذا ديال سميتو، والثالث واحد جوج ثلاثة على حسب شحال بغيتي. تنجيو هاد الديابو الاولاني تقدر دير موديفيكاسيون هنايا مثلا خاصك تكتبي لو تيتر مثلا هنا البريزونطاسيون ديالك يعني لونطري ديالك مثلا فرونسي افيك سميرة. هنايا تجي توركي هنايا على هاد لو كادر وتديري تجي هنا الفوق، هنا الفوق في كاين ا وكاين ستيلو وتديري تتوركي عليها وتخرج لك تكست. باش تشونجي التكست تتوركي دونك هادشي نشوف. انا راه تنقلب اش خاصني ندير. ابوي دو فوا، هو كاتب لك ابوي دو فوا بوغ اجوتي ان تكست. ها هي صافي وتتكتبي. هو يعطيني الكلافي دابايا، شتيه تتوركي جوج مرات يعطيني الكلافي. تكتب مثلا فرونسي، مثلا اسم القناة فرونسي افيك سميرة، تديريها بالخط اللي بغيتي. الخط تتعزليه من هنايا في الاول، تديري كغا يعني تسيليكسيوني هادشي كلشي هنايا بها هكذا، ديريها مثلا كغا. ديري الكولور مثلا تعزلي الكولور من هنايا فار روج كذا مثلا هاد الكولور، فهمتيني. وتجي مثلا هنا لتحت، درتي هذا هو العنوان الكبير، العنوان الصغير هنا لتحت في هاد البلاصه كليكي دو فوا في هاد البلاصه هنا دو فوا، وعاوتاني تكتبي هنا مثلا العنوان ديال هاد الكور اللي غديري، مثلا كونجيغيزون، فهمتيني. كونجيغيزون مثلا باغ اكزومبل سيليكسيونيو من سميتو كنغيرو لا طاي ولا نحيدو الكلافي. نقدروا تنجيو لهنا لتحت، عطينا تحت التليفون كاين واحد الفلاش صغيور غطلعيه هكذا. علاش؟ باش نغيرو مثلا لا طاي ديال هذا. هنا دايرين الطاي هكذا، نغير انا لا طاي باش نكبرو هو 21، نزيد فيه ندير فيه 24 او نزيد فيه، شوف على حسب شحال بغيت ندير فيه انايا، ندير 32 كاع. يلا نغير الكولور، ها هي كولور دو بوليس، ندير مثلا كولور فار وندير كغا. يلا باغ اكزومبل، واللي بغيتي ديري تديري من هنايا على اي نزلو عتي من هاد لافلاش هادي اون لونطري. صافي هذا هو نمشيو للديابو الثاني. ها هو 1 2، ها الديابو الاول ها الديابو الثاني. نمشيو للديابو الثاني. هنا الديابو الثاني غديري فيه الصفحه الاولى اللي بغيتي ديري مثلا لو بريزون او مثلا لو طون. المهم بريزون شنو بغيتي ديري شوفي على حسب البلون اللي غادي ديري.
تجي عاوتاني تتكليكي دو فوا وتكتبي هنا اش بغيتي ديري، مثلا لي طون لي ان فيرب بروميير جروب مثلا au présent. باغ اكزومبل تتغيري توجور هاد الكولور ولا طاي كيف قلنا، تتسيليكسيوني كاع هاد لو تيكست من الراس حتى الراس، و تجي لهنا تغيري الكولور وتغيري لا طاي كيف درنا، تحيدي الكلافي تنزليه تتغيري ليه كولور، ها تتسيليكسيوني التيكست تجري هذا لهنايا، تتجري هذا لهنايا، لا ماشي هذا كله، نو نديرو انولي انولي انولي، ها نديرو كولور روج، نديرو هنا كغا صافي، ونجيو هنايا تقدر ديري هنايا مثلا فهاد لا زون تبغي ديري ان طابلو، تقدر تكري ان طابلو كوم سا، تزيدي فيه قداش ما بغيتي من لي كولون مثلا، وتوسعي كيف بغيتي، مثلا طابلو تزيدي، وهنا تتحكمي في الطابلو في اللون ديال الطابلو، تزيدي فيه مثلا لي كولون، مثلا انا غنزيد واحد الكولون واحده اخرى انسيغي او ديسي، انا غنزيد عاوتاني انسيغي او ديسي، وكتبقى يتزاد على حسب بغينا نديرو هنايا اتر فيرب اتر مثلا مارشي، وديري كونجيكاسيون ديالو هنا، نجيو لهاد البلاصه ونكتبو مونجي باغ اكزومبل، وتجي ديري هنايا كونجيكاسيون ديالتو، مثلا بقاي ديري جو مونج جو مونج، تقدر ديري هكا حتى لهنايا، وتختاري كولور اخر، تختاري واحد الكولور مثلا هاد الكولور روج، ها وديري وتكملي، لا ماشي هادي، نو سي با سا، مونجي اخطأت، غير تندير جو هنا جو مونج، هنايا وتبقى تو مونج اتسيتيرا. كذلك تقدر ديري فيرب اخر هنايا وديري اللي بغيتي، وتقدري تلوني هادو بالتكست كيف بغيتي، المهم توجور تلعبوا على هادشي، نحيد الكلافي تلوني من هنايا هاد البلاصه، تغيري لا بوليس، تزيدي لي بيس اتسيتيرا، وهكذا. تجي مثلا هنايا ديري فيرب ديابوزيتيف الاخر لي طون مثلا باغ اكزومبل، تنكليك دو فوا كتب لك اش ديري، وتكتب لك اش ديري لي طون، وتجي هنا شوفي انت اش بغيتي تكتبي، بغيتي ديري طابلو انسيغي طابلو، بغيتي ديري ايماج ديري ايماج، على اي هكذا صافي. بغيتي تشوفي هادشي اللي درتي كيفاش داير، تجي هنا الفوق، هنا الفوق شتي الفوق، هنا الفوق في كاين هاد، كاين انولي، كاين هاد الشخص، كاين هادي بحال ديال التلفازه، هنا تتوركي عليها بور فيزواليزي، انا اون فيزواليزي هكا، تتوركي باش ديبلاسي، غير تتوركي بيديك تيدوز من ديبوزيتيف لواحد اخر، ولا تتجريه هكا، وكاين
كاين هنايا حوايج اخرى عاوتاني بلاتي نشوف. صافي سي سا. صافي فاش وصلت للآخر تتخرجي تديري هنايا توركي على هاد سميتو انولي سميتو صافي، تتجي لهاد الكروة هنايا اللي كاين هنايا اغوش، هي باش تونغوجيستري تفاليدي. هو اونغوجيستري بريزونطاسيون اونغوجيستري. ها هي تولي عندك هنا اونغوجيستري بريزونطاسيون تركي عليها هكا. الا بقى يطلب منك كونيكتي جي لهنايا، جي هنا سو كونيكتي وديري créer vous en avez pas un compte, d'accord, créer un compte là. Non, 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 c'est pas ça. نرجعو ديري الايميل ديالك هنايا، ديري الايميل ديالك هنا مثلا ندير انا هذا ديالي، ندير سويفون، يطلب منك ان مود باس، entre le mot de passe que vous souhaitez utiliser pour votre compte. ندير انا مثلا مود باس اللي بغيتي، مود باس بالنسبه لهذا اللي بغيتي، ديري سويفون. يصيفط لك كود، الكود الايميل ديالك اللي درتي غتدخليه هنا. ها هو صيفطو ليا، غنشوفو vérifiez votre email. ها هو équipe de compte vérifiez votre email. صيفطو لي في الايميل، انا غندخل ليه. ها هو صيفط لي 58 40 58 04 58 04. نديرو سويفون صافي، وتنيم هاد كونيكتي كلها. هنا تيقول لك دخلي هاد الكلمات اللي باينين لك هنايا، شتيهم هادو، تقولك دخليهم هاد الحروف كيف هما ماجيسكول. الا كانوا ماجيسكول ديريهم ماجيسكول، كانوا مينيسكول ديريهم مينيسكول. ماجيسكول تيبانو هادو، جو بونس سي كي في ار Y K 3. suivant. ها هو صافي دابا اوني كونيكتي. صافي كونيكتي دابا، مابقاش انا هذا تيقول لي هكا، مابقاش بقى يطلب منك كونيكتي. بريزونطاسيون صافي. نتمنى تكوني فهمتي، البقيه خاصك تبقى غير تجربي وصافي. حاولي دير ان كونتوني. ايوا بسلامه. نهاية الفيديو، نهاية البث.